no gold is not enough. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله هاد الدروس هادي موجهة للباك جوج التلاميذ اللي غيدوزو البكالوريا إن شاء الله هاد السنة. غنبداو معاهم بحساب النهائيات كالكول دي ليميت. بالنسبة لكالكول دي ليميت العام اللي فات شفتو كيفاش كنخرجو لي بولينوم، شفتو بزاف ديال الحاجات كيفاش كنعملو نخرجو لي ليميت. دابا أنا غنركز فقط على لي فورم انديتيرميني، يعني غنركز على الأشكال الغير المحددة وغنشوفو دي زاستوس، يعني الخدع اللي غادي يمكننا نعملو باش يمكننا نتجاوزوهم. Voilà. Donc on va étudier comment doit-on se débarrasser des formes indéterminées. Donc عندنا هاد لي فورم انديتيرميني il y en a 4، كاين 4 ديال الأشكال الغير المحددة. Voilà donc les formes indéterminées. Pardon, indéterminées. Donc les formes indéterminées. الأشكال الغير المحددة. دونك شحال كاين؟ كاين 4. شنو هما؟ غادي نسميوهم عندنا أ ملي كنجبر لانفيني سور لانفيني، كل حاجة غنعطيكم فيها التمارين ديالها. أو كنجبر بي، كنجبر 0 على 0، أو كنجبر 0 فوا لانفيني، أو كنلقاو مثلا بلوس لانفيني موان لانفيني أو موان لانفيني بلوس لانفيني. دونك هادو من الأشكال المحددة اللي كاينة هنايا. نردو بالنا هنايا إما تلقى بلوس لانفيني سور بلوس لانفيني، أو تلقى موان لانفيني سور موان لانفيني، أو تلقى بلوس لانفيني سور موان لانفيني، أو لا موان لانفيني سور بلوس لانفيني، وحدة من هادو. غادي ندوزو إن شاء الله لي زابليكاسيون. دونك لابليكاسيون الأولى اللي غنعملها غنبدا نعملها في لانفيني سور لانفيني. دونك تطبيقات. Voilà, application. دونك غندوزو لابليكاسيون اللي هي الأ اللي كيكون عندنا لانفيني سور لانفيني. غادي نشرح أنا على شكل التمرين. مثلا غادي نقول لك كالكولي لا ليميت. كالكولي هي أحسب. Calculer la limite de x au carré plus 8x plus 1 sur x moins 3 quand x tend vers plus l'infini. Voilà. Donc غادي نشوفو أجي لهاد الجانب هذا كنعرفو حنايا لا ليميت de x au carré plus 8x plus 1 quand x tend vers plus l'infini هي la limite de x au carré quand x tend vers plus l'infini. دائما كنختارو لو بلو غران دوغري في بولينوم، كنختارو الدرجة الكبيرة. الدرجة الكبيرة هي x au carré. محتاجش نعملوها كاملة، لا كناخدو غير الدرجة الكبيرة كتعطينا بلوس لانفيني. علاش؟ لأن إذا خديتي مثلا عندك عوضتي إكس بلوس لانفيني غتجينا بلوس لانفيني أو كاري، و بلوس لانفيني أو كاري إيكالا بلوس لانفيني. ولكن ردو بالنا هادي ما كتكتبش، هادي يمكن تعملها في الوسط فقط، أما باش تعملها هنايا حرام، ما يمكنش تعملها.
فوالا دونك هذه الليميت ديال لو نيميراتور ديال البسط. maintenant on va calculer la limite du dénominateur ديال المقام. ها هي limite de x moins 3 quand x tend vers plus l'infini هي la limite de x هو le plus grand degré quand x tend vers plus l'infini كنعاودو plus l'infini كتعطينا plus l'infini. دونك هذه هي شنو كتعطينا؟ لاحظنا أن الأولانية عطاتنا plus l'infini، le numérateur يعني البسط عطانا plus l'infini et le dénominateur عطانا عاود plus l'infini، c'est-à-dire l'infini sur l'infini c'est une forme indéterminée. donc غنعملو هنايا forme indéterminée يعني بالعربية شكل غير محدد. دونك هذا الشكل غير محدد كيفاش غادي يمكننا نتجاوزوه؟ comment doit-on se débarrasser de cette forme indéterminée? donc il y a deux méthodes كاين جوج ديال الطرق. voilà première méthode يعني الطريقة الأولى وهي الطريقة التقليدية. كناخذ la limite de x au carré plus 8x plus 1 sur x moins 3 quand x tend vers plus l'infini égale limite et on va factoriser par x au carré. غادي نعمل ب x au carré. هاهي شوف هاد التعميل ديالها كيجي x au carré. هنا غادي نعمل واحد لأن x au carré fois 1 égale à x au carré plus دابا هنا شنو غنعمل؟ غنعمل 8 sur x 8 على x. علاش؟ ملي غادي نجي لهنايا نضرب غتكون عندي x au carré fois 8 x هي x fois x fois 8 sur x. on va simplifier par x غتبقى لي هنايا 8x هي اللي كانت عندي في الأول هنايا. عاود بلوس 1 sur x au carré. علاش عملت هكذا؟ لأن ملي غادي نعمل غادي نفسخ غادي ننشر في ديفلوبمون كيكون عندي x au carré fois 1 sur x au carré ياك. on va simplifier par x au carré غتولي عندي هي اللي كانت عندي في الأول هنا. لاحظوا مزيان. donc sur ici on va factoriser par x. donc on est facteur de 1 moins 3 sur x. donc x fois 1 égale à x. x fois 3 sur x. si je simplifie par x je trouve 3. كنجبر 3 هي اللي كانت عندي. غادي نشوفوا شي حويجات كنتو شفتوهم في سيزيام. كتعرفوا إذا كان عندي مثلا ليميت هذه قاعدة ليميت دو a sur x quand x tend vers plus ou moins l'infini égale à 0. شنو المفهوم من هذه؟ يعني كيكون عندك إذا قلنا مثلا بحال هذه الحالة ديال عندنا ليميت دو 8 sur x quand x tend vers plus l'infini. دابا تخيل لي بلوس لانفيني. بلوس لانفيني واحد العدد كبير بزاف. راه نشوفو مثلا نعمل هذاك العدد الكبير نتخيلوه مثلا هو 10 مثلا أس 10 مثلا 8 على 10 أس 10. ملي غادي يعني ما معنى 8 على هي هكذا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك هذا العدد شنو غادي يعطيني؟ 0.1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. شوف هاد العدد هاد القيمة هادي ماشي قريبة من صفر، ها قريبة بزاف من صفر. دونك على داكشي كنعملو ملي كتكون عندنا واحد اللي هي بسيطة كنقسموها على واحد العدد كبير بزاف، هداك العدد كيقرب من الصفر. هداك الشيء ملي كتكون عندنا ليميت دو ا سور اكس كون اكس تون فيغ بلوز او موان لانفيني كتعطينا زيرو.
دونك هادي رانا دابا نشوفو دونك غادي نعمل دابا هذا الليميت دو 8 sur x quand x tend vers plus l'infini كتساوي الليميت ديال 1 sur x au carré quand x tend vers plus l'infini كتساوي الليميت ديال 3 sur x quand x tend vers plus l'infini. هادشي كامل إيكال أ 0. غنرجعو لهنايا باش نعملو الحساب ديالنا معوض. شوف دونك شنو لقينا؟ لقينا هادي elle tend vers 0. هادي aussi elle tend vers 0. 3 sur x elle tend vers 0. دونك شنو بقالي؟ بقالي هنايا limite de x au carré plus 8x plus 1 sur x moins 3 quand x tend vers plus l'infini égale الليميت بقات لي في الاول بقات لي هنايا حيت الاول بقات لي غير x هنا x au carré هنا شنو بقى لي واحد زائد صفر زائد صفر ولتحت شنو بقى لي بقات لي x هنا واحد ناقص صفر. هذا الحساب اونتر بارونتيز ما نعملوش من الافضل نعطي النتيجه النهائيه كون x tend vers plus l'infini. دونك شنو بقات لي؟ بقات لي هادي هي شنو غتساوي؟ هادي قلت ما نكتبهاش نكتبها في الوسط. بقات لي ليميت دو x au carré sur x quand x tend vers plus l'infini. بقات لي هي جو في لا سامبليفيكاسيون بقات لي ليميت دو x quand x tend vers plus l'infini كنعوض plus l'infini دونك j'obtiens plus l'infini. Donc la limite هادي كامله كتساوي plus l'infini. Maintenant on va passer à la deuxième méthode. Voilà, deuxième méthode. طريقة ثانية وهي اللي ننصحكم بها تعملوها ملي يكون عندكم في حالة تمارين. هذه خصك تعرفها لأن هذه غادي نحتاجوها من بعد. ولكن إذا كانت شي حاجة هكذا يعني سامبل بحال هذا الشكل هذا من الأفضل كاين واحد القاعدة. شنو كنعمل؟ إذا كان عندي مثلا البسط على البقر ياك كنعمل لا ليميت دو بلو غران دوغري سور لو بلو غران دوغري. دابا إذا كانت عندي هنايا limite de x au carré plus 8x plus 1 sur x moins 3 quand x tend vers plus l'infini. شنو هو لو بلو غران دوغري ديال هاد البولينوم يعني الدرجة الكبيرة ديال هاد البولينوم هذا؟ فوالا هو x au carré. كاينه اكس ولكن اكس وكرا اكثر منها اذا كانت دي الدرجه الكبيره. شنو هي الدرجه الكبيره اللي عندي؟ لو بلو غران دوغري في الدينوميناتور هو اكس. دونك اش كنعمل لا ليميت هذه كتساوي سي تري سامبل هاي كتساوي لا ليميت دو اكس او كاري سور اكس كون اكس تون فيغ بلس لانفيني هي اللي توصلنا لقبيل الفوقي ايغال بار سامبليفيكاسيون يعني la simplification اللي كانت شنو هي x au carré؟ هي x fois x sur x quand x tend vers plus l'infini. Donc je simplifie par x شنو بقى لك هي la limite de x. هادي شحال كتعطينا plus l'infini. Voilà, maintenant on va passer au deuxième exercice. Donc le deuxième exercice اللي غادي يكون عندي هنايا فوالا كالكولي la limite de la racine carrée de x au carré plus 3 sur x quand x tend vers plus l'infini égale. Alors حنا كنعرفو شنو هي la limite de la racine carrée de x au carré plus 3
quand x tend vers plus l'infini. Il y a la limite de x au carré quand x tend vers plus l'infini. Et il y a plus l'infini. Ou la limite de x quand x tend vers plus l'infini. Et il y a plus l'infini. Donc, je n'aurai qu'on عندي هنايا plus l'infini sur plus l'infini qui est une forme indéterminée. يعني شكل غير محدد. Donc on doit se débarrasser de cette forme indéterminée. خصنا نتخلصوا من هذا الشكل الغير المحدد. شنو هي الطريقة؟ Donc il y a deux méthodes. كاين جوج ديال الطرق. Première méthode. Première méthode. طريقة واحدة. فوالا دونك الطريقة الأولانية شنو غادي نعملو؟ بحال اللي عملنا قبايل غادي نعملو. دونك غادي نعمل ليميت de la racine carrée de x au carré plus 3 sur x quand x tend vers plus l'infini égale la limite de la racine carrée. Et ici on va factoriser par x au carré. غنعملو x au carré. غتعطينا 1 زائد 3 على x au carré. بالنسبة للتلاميذ اللي عندهم ضعف في الرياضيات شوف نرجعو لهادي x au carré 1 plus 3 sur x au carré. نشرو نضربو هذا في هذا وهذا في هذا. دونك كتعطينا هنا x au carré fois 1 plus x au carré fois 3 sur x au carré. Donc, il y a x au carré fois 1, il y a x au carré. Ici, on va simplifier par x au carré, كتعطينا plus 3. رجعنا للأصل ديالنا اللي كان عندنا. Sur x, quand x tend vers plus l'infini. هنايا عندنا un produit. شوف هذا عندك x au carré هو العامل الأول ياك مضروب في العامل الثاني اللي هو 1 بلس x 1 بلس 3 sur x au carré. حنا كنعرفوا إذا كانت عندنا la racine carrée de a fois b égale racine carrée de a fois racine carrée de b. هاد الكتابة وهاد الكتابة بحال بعضياتهم. داكشي اللي غنعملو هنايا غادي نجيو نعمل غتعطيني كتساوي la racine carrée de x au carré fois la racine carrée de 1 plus 3 sur x au carré sur x limite quand x tend vers plus l'infini. Voilà, donc دابا هنايا كنعرفوا على أن la racine carrée de x au carré كتعطينا هي لا فالور ابسولو دو اكس. هي القيمة المطلقة ديال اكس. متفقين؟ علاش؟ لأن هاد لا غاسين كاري شوف باش نفصل الأمور. لا غاسين كاري دو اكس أو كاري كتعطينا إما موان اكس أولا كتعطينا بلس اكس. لأن موان اكس فوا موان اكس كتعطينا هي اكس أو كاري. و plus x fois plus x هي x au carré. دونك متفقين على داكشي كنعملو لا فالور ابسولو دو اكس. ها راه غنشوفو. دونك هادي غتعطينا ايغال ليميت دو لا فالور ابسولو دو اكس القيمة المطلقة ديال اكس racine de 1 plus 3 sur x au carré le tout sur x quand x tend vers plus infini. كتعرفوا نردوا بالنا هنايا مزيان في واحد القضيه. هنايا شوف الدومين ديفينيسيون اللي كاين هنايا يعني اكس خاصها تكون مخالفه للصفر هنايا دائما اكس. لان ما يمكنش اكس في المقام يكون كيساوي صفر. هنايا دائما اكس كتخالف الصفر. وحنايا خدامين فين؟ خدامين في بلوس لانفيني. دونك لانترفال اللي خدامين فيه المجال اللي خدامين فيه هو x appartient
0 بلوس لانفيني. علاش انا زيرو حيدتو من لهنايا؟ عملت هنايا كروشي اوفير، لان زيرو لا ينتمي، لان ما يمكنش هنايا في هذا الموضع هذا، ما يمكنش في هذا الموضع اكس تكون كتساوي صفر، لان الفرض ان اكس تساوي صفر. هنايا عندنا صفر زائد 3 هي جذر 3، ولكن في المقام لا، في المقام سي حرام سي نون ليجيتيم، غلط وحرام وما يمكنش تقدر تكون. دونك هذاك الشيء كنعملو المجال اللي خدامين فيه هو زيرو بلوس لانفيني، متفقين؟ دونك هنايا هادي غادي تكون كتساوي على بيسكو، بما ان فإن دونك فإن غادي يكون هادي غتكون كتساوي ليميت دو إكس racine de 1 plus 3 sur x au carré, le tout sur x quand x tend vers plus l'infini. شنو بان لكم هنايا؟ on a une simplification. عندنا هنايا واحد الاختزال، الاختزال بطبيعة الحال واضح كتشوفوه باين مزيان، هو غادي نسامبليفيه باغ اكس. دونك غنجي هنايا اكس غتمشي من هنايا و اكس غتمشي من هنايا. Donc, on doit calculer la limite de 3 sur x au carré. قبيل شفنا عندنا la limite de 3 sur x au carré quand x tend vers plus l'infini. قلنا أي عدد على plus l'infini كيعطيك زيرو. صافي متفقين؟ دونك هادي tend vers زيرو. اش كيبقى لنا؟ مشات اكس ومشات اكس، دونك الفوقي شنو بقى لي؟ بقى لي وهادي ال طون فيغ زيرو، دونك بقات لي لا راسين كاري دو 1 اي بيان سور لا راسين كاري دو 1 ايكال 1. Ça c'est la première méthode. Maintenant on va passer à la deuxième méthode. Deuxième méthode طريقة ثانية اللي ما غنحتاجوش فيها لا فالور ابسولو. دونك شنو غادي يكون عندي؟ غتكون عندي لا ليميت de la racine carrée de x au carré plus 3 sur x, voilà, quand x tend vers plus l'infini. دونك لاسوس اللي كنا خدمنا تقريبا نخدمو، ولكن هنايا غادي نعتنيو بهاد اكس اللي غتكون عندي هنايا. شوف غادي نجيب لهنايا غنعمل x au carré facteur de 1 plus 3 sur x au carré بحال اللي عملت قبيل، لكن لتحت شنو غنعمل؟ غنعمل هي لا راسين كاري دو x au carré، حيت حنا كنعرفو إذا كانت عندي لا راسين كاري دو a au carré إيكال a1. متفقين؟ علاش هنا إيكال a؟ لأن ردو بالنا حيت أنا راه خدام بلوس لانفيني، ما نقولوش إيكال موان ا. فوالا دونك هادي غتساوي فوالا مننساش إيكال ليميت كون إكس تون فيغ بلوس انفيني. هادي غادي نفسخها بحال اللي قلنا قبيل، إذا كانت عندي جذر أ بي كتساوي جذر أ فوا جذر بي. لا راسين كاري دو أ بي إيكال à la racine carrée de a fois la racine carrée de b. Ce qu'on va faire ici. Donc, غتكون عندنا égale limite de la racine carrée de x au carré fois la racine carrée de 1 plus 3 sur x au carré sur la racine carrée de x au carré quand x tend vers plus l'infini. Donc, c'est très simple. شوف لاحظوا مزيان معايا. Observez bien. Donc, on a dans le numérateur la racine carrée de x au carré et dans le dénominateur la racine carrée de x au carré. Donc, on va simplifier par x au carré. غادي نختزلو x au carré. شنو بقات لي؟ بقات لي la limite de la racine carrée de 1 plus 3 sur x au carré. بحال اللي شفنا قبيلاتي، ما حتاش نكرروها. دونك هادي طون فيغ زيرو. بقات لي la racine carrée de 1 et la racine carrée de 1 égale à 1. Voilà donc في الفيديو الثاني غنشوفوا اشكال اخر ملي كيكون عندي صفر على صفر. نطلب الله انكم تكونوا استفدتوا، وباقي نيت في هذا المجال باقي نعملوا تمارين بزاف. هذا
في هاد الأشكال بحال هاد الشكل هذا إن شاء الله. And I'll go